صحيبات من الصباح وانا كنشرمل في الجرانه اختي مع نسالانيه عندها الشغل. قالت لي pucha, si me puedes ayudar. ودرت لامك ثلاثة ديال الغنطيسات وهكاك كنحس انه قاص ليا يدي، وجالسه كنغسل من الصباح وانا كندور كنهز الشامبوان وكنغسل يدي. عرفتي شرملتو اليوم بواحد الطريقة اللي jamais de la vie كلاو الجران بالطريقة المغربية الاصوليه. درت ليهم المعدنوس والقزبر والثومه، ودرت ليها الحمراء، الكمون ما عندهاش، ودرت ليها الاعشاب منسمه، وخليتهم دابا مراقدين في الثلاجه. وكنشم كنحس ريحه الجران خانزه في يدي. شي نهار تسمعيني انا كنوطوط غنولي خوتي جرانه. هاد الخلا اختي ما عرفتش كيفاش تمشي بحالها. انا ما نقولكش اللي قلت لهم في بلادكم يومي كتاكلوا الجران. قالت لي: "Sí, nos gusta mucho, es muy bueno." قالت لي: "Muchas vitaminas." قلت لها راه يكون لان عليها وجهكم كيشعل، انتم اختي inteligencia. هانتوما يستغرق درتو العالم البيع والشراء. ما نقولكش فتحوا حوينيج دوكايا عليه قتلوا الدم يسيل وعندهم السوير طيب الله. والمهم سير بلاتي عاوتاني نمشي نقضي الشغل، عاوتاني نجي نغسل يدي. اليوم اخوتي يعني ملخم بالغسيل، ما قدرتش اختي ندير اليوم جافي، غادا نطير كاع القشره. حال حالي معاك ال explore الصحيبه.